اهلا وسهلا، اسمي ميليسا وباللغة العربية اسمي يعني عسل او نحلة. السلام عليكم، اسمي لويز، بالعربية اسمي يعني محاربة عادمة. تحية طيبة، اسمي نينا. صباح الخير، انا كلوي، اسمي باللغة العربية يعني بروم. صباح الخير، اسمي تيبو، اسمي باللغة العربية يعني شاب شجاع. أتعلم اللغة العربية منذ 4 سنوات لأنني أريد العمل دوليا ليفهم ثقافة البلد المضيف. أدرس اللغة العربية الفصحى أولا لأنني من أصل مغربي، فإنها وسيلة لانفتاحي على كل العالم العربي. أتعلم العربية لأفهم ثقافتها وباش نفهم مزيان الناس اللي نخدم معهم. للغة العربية تاريخ طويل مشتركة مع اللغة الفرنسية. باش نهدر مع ناس ونفهم الأغاني. صباح الفل والياسمين. اللغة العربية جميلة جدا، شعرية جدا، لأنها رخيمة ومليئة بالصور. مثلا احنا في المغرب لنقول كرز، غنقولو حملوك، واعتقد انه تعبير جميل جدا. احب كلمة سلام لأنها من أوائل الكلمات التي تعلمتها، وفكرة السلام مهمة للدبلوماسية. لا شكرا على واجب. أنا درست حتى العامية اللبنانية في لبنان، ودابا المشكل اللي عندي من كنهضر بالعربية كندير شي خلطة جلطة مع الدارجة المغربية والفصحى والعامية اللبنانية. شجرة. التاريخ، لكنني درست التاريخ لمدة 3 سنوات، إذا الآن أنطقها هذه الكلمات جيدا. الكلمات اللي فيهم ك كخوة. أحاول فهم كلمات مستويات الهب. هب، عشق، هيام.